صبر ما هو ايه قدام وين؟ الناظرين هات الصور هاي ليش خليها فوق لا كاميرا احنا موجود حتى التليفون ايوه اللي خش ياسمين لا ياسمين حياكم الله اهلا وسهلا على الجناب زايد حشبطي اهلا وسهلا
محمد؟ هطلع في ضابط الجنة؟ خلي شعر حتى لا سيارة نادر هاي اليوم ماشي والله لو هيك قاعد الله يبارك سهل يا قلبي
هلا بيهم هلا بيهم هلا بيهم. بارد. هلا بيك هلا بعد روحي. اشرب طبيعي زاير اشرب طبيعي زاير. ويا هلا وكل هلا تنقل هلا هلا بيهم. طبيعي طبيعي. سكتة والله سكتة. تمشيني ما حكيت يا ولد. طبيعي زايد. وين ابو الطبيعي؟ اشرب طبيعي زايد. شبيب يلا اخوي شلونك يا حي؟ ما ثاني جبنا شبيب. هلا بالنسبه للبقره وين احنا؟
عمو دير بالك وقع على اليمين.
رفيع الطايف خلي شعرها حتى لا سيارة كذا. هاي اليوم ماشي تقبل له هيك قاعد الله يبارك سهل يا قلبي
ما طلعنا على السلام على تروح 100 جنيه تروح.
وين 4 مليون؟ ثلاثة ايه وين 4 ما فيش منبر ما فيش منبر سو لوگ هذا Gracias.
ماجورين ولا مزيان لا صبر ما هو يجي قدام وين؟ الناظرين اه هات الصور هاي. خلينا نصور. لا انصار واحدة موجود حتى كثير هو اللي يخش ياسمين لا ياسمين حياكم الله اهلا وسهلا على الجناب زايد اشرفي اهلا وسهلا
خلي شعرها عندنا سيارة نادر. هاي اليوم